حنا بدو حنا بدو نهو الصحاري والرمال، نسامر القمرة طرب نسهر مع الليل الطويل، إن جابها الدنيا بعزم ما ننثني عند المحال، نرسم إرادتنا طريق ناصل ولو للمستحيل. حنا بدو كنا وسط ولا جنوب أو شمال، بدو على طيب وكرم وعاداتنا أجمل حصيل، ولنفخر إن بدو. بادية الأردن الجنوبية فيها العراقة والأصالة وما يعتز به من قيم، ويحمل أهلها كل ما يقتدى به من شيم. كانوا من أوائل من حملوا اللواء، ولنهضة وطنهم شدوا الهمم. على امتداد الثرى كتبوا حكايتهم، وبلغ عزمهم والإصرار علو القمم. أحبهم كل أبناء الوطن. أنا كثير فخور أكون بين أهلي وعزوتي من أبناء البادية الجنوبية. فبادلوا الحب عملاً وأملاً وملأ صدورهم من كرم، وفي ربع قرن أعادوا رسم حاضرهم وجسدوا رؤية ملكية لغد أفضل. بدأوا بعماد المستقبل من الشباب، فأنشأوا لهم المراكز والملاعب والمدارس، وأعدوهم لما لهم في غدهم من أدوار. أول أنا على سني ما كان في جزء الثانوي، ما كان في القرى. حاليا الحمد لله تدرس من الأول ابتدائي للجامعة وأنت في نفس المحافظة. وبنوا مراكز طب ووسعوها، فالصحة عماد الازدهار وأساسه مجتمع متماسك بأبنائه متمكن من أدواته، فكان العون لإخوتهم من أهل الهمم، وتكاتفوا ليمكنوا للأسر العفيفة من مصادر رزقهم. شقوا في الأرض أساس نهضتهم وشيدوا على ترابها المساكن، منها نهلوا الخيرات وباسمها ظلوا على عهدهم مع مليكهم، عهداً أن تظل بادية الجنوب أرض الخير، الخير الذي سكن قلوب أهلها على مر الزمن، والخير الذي شهدوه في نهضة عمرها ربع قرن.